Îbrahîm e, ji bajarê Qamişlo me. Em îro tevlî wê pêşengehê bûn, pêşengeha Cizîrê. Ew jî pêşengeha duyemîn e. Ez her sal tevlî pêşengeha dibim li vir. Ew weke kêfxweşiyeke gelekî mezin e ji me re. اسمي هيفان طوبل، أنا من مدينة عفرين. مشاركة بهذا المعرض، هذا مو أول معرض بشارك فيه، يعني كذا معرض شاركت فيه. بصراحة يعني أنا عندي الرسم كثير يعني مهم بالنسبة إلي، لأنه الرسم هو لغة الشعوب، وحدة الشعوب. يعني أهمية الرسم بتكمن بأنه كل الشعوب عندها لغة واحدة، بتفهم كل الشعوب لغة الرسم. فبصراحة حبيت أنا من خلال لوحتي أعرض الفكرة اللي أنا بآمن فيها، واللي هي المرأة الحرة. المرأة الحرة اللي بتخلق من الثقافة الحرة، من القراءة، من الفكر الحر، تخلق المرأة الحرة اللي هي أساس المجتمع الحر وأساس العائلة الصحيحة. حبيت أنا أعرض هذا الشيء من خلال لوحتي، من خلال الألوان اللي استعملتها. صراحة 71 لوحة مشاركة بهذا المعرض، كل لوحة لها موضوع مهم، موضوع يعني لازم المجتمع يآمن فيه. فبتشكر جميع الرسامين اللي شاركوا بهذا المعرض، وبتمنى من كل هاوي، من كل شخص بهاي المنطقة وبقية بقاع العالم عنده محبة للرسم ما يوقف، لأنه الرسم كثير مجال مهم، ومجال يعني توحيد أفكار وتوحيد لغة الشعوب، ما يوقف عن حد معين ويستمر ويتطور بهذا المجال، بيكون كثير منيح.